Aujourd'hui, j'ai l'honneur de participer justement à la cérémonie qui va donc honorer des élèves qui ont brillé dans l'examen du baccalauréat avec des mentions très bien et qui viennent justement de familles modestes et de familles aussi d'enseignants. Donc c'est une reconnaissance par la Fondation Mohamed VI de l'effort qu'ils ont porté pendant plusieurs années pour en arriver là, et aussi pour leur envoyer un signal comme quoi la Fondation est derrière eux, et qu'elle les soutient, et que voilà, donc c'est un départ dans la vie. Et je vais parler tout à l'heure pour leur expliquer un peu mon parcours personnel, pour leur dire simplement qu'à leur âge, j'aurais été heureux d'être à leur place. Voilà, donc ils ont une chance d'avoir été reconnus comme ça. Et c'est vrai qu'on ne peut pas reconnaître tout le monde, mais il y a quand même 3000 lauréats cette année. Et c'est excellent de savoir qu'il y a 3000 jeunes qui ont le bac avec une mention très très bien. Ça veut dire d'abord le niveau de l'enseignement qu'ils ont suivi, l'enseignement public ou la privée, il est d'un très haut niveau. Et deuxièmement, qu'ils ont vraiment bien travaillé, que voilà, c'est des méritants. Et puis ça donne un peu l'exemple aussi, un signal positif et optimiste pour les jeunes qui sont derrière, pour dire, bah, écoutez, si eux, ils ont été reconnus, pourquoi pas nous? Et donc, dans quelques années, on aura d'autres jeunes, peut-être voilà, très motivés pour bénéficier de cette bourse. اليوم زيارتي أولاً باش نتلاقى مع الطلبة اللي فازوا بالبكالوريا بواحد ميزان عالية حسن جدا. هاد الطلبة هادو على حسب ما سمعت وما فهمت أنهم من عائلات متواضعة، من عائلات ديال التعليم، عائلة ديال التعليم المغربي، وكذلك باش نتكلم مع الأساتذة ديالهم والعائلات ديالهم. أولا باش نقول لهم هنيئا لكم، هنيئا لكم. أنا في 1971 كان عندي نفس العمر ديالكم، 18 عام، وفزت بالبكالوريا في ثانوية بني إدريس، بكالوريا علوم الرياضيات في الوقت، والتحقت بجامعة محمد الخامس في 1971-72، لأن في ذاك الوقت هذا كان يعني كلية العلوم الوحيدة في المغرب، إذا التحقت بها. ومن بعد كملت الدراسات ديالي في فرنسا، شديت دبلوم الهندسة في مدينة غرونوبل. ولكن كيف قلت أنا الدراسات ديال الهندسة كان الأمل ديالي هو نكون باحث علمي، وهذا يعني البحث العلمي كان ماشي يعني شي حاجة اللي تحت السما، كان يعني ملي كنت صغير 10 سنين 11 عام كنت ديما يعني فيها الفضول، وذاك الفضول الإيجابي، يعني تنشوف الحوايج تنبغي نفهمهم، تنبغي نتساءل، تنبغي نسول الناس علاش هادي وعلاش هادي. جدي الله يرحمه كان زلايجي، كان مقش الجليجي. ملي كنت صغير كنت نمشي عنده يعني في المعمل فاش كان الزلايجية في فاس. نهار الخميس في العشية كندوز معاه العشية كلها، لأن نهار الجمعة تنبات عنده، الخميس الجمعة، ونهار الجمعة بعد الغدا تيعطيني ديك 2 ريال باش نمشي نشري الفانيل ولا هكا. ولكن ملي كنت نمشي عنده للمعمل كنت نشوف كيفاش هذوك يعني العمال هذوك اللي تنقشوا العمل ديالهم، كيفاش يعني ما هي العلاقة بين العمل ديالهم والرياضيات. آمنوا بيا بأن ذاك العمل ديالهم ماشي ساهل بزاف. ملي كتشوفوا بحال دابا السارية في الدار وفيها الزليج، كدور هاد السارية وما كتعرفش منين يبداوها ومنين يكملوها، وهذيك السارية على الأقل على 10 ولا 11 ولا 12 ديال يعني الزليج مختلف، وكيدمجوهم
هذا الشيء يعني احسن طالب هنايا في الرياضيات ما يمكنلوش يحل هذه المشكلات. وهذوك الناس تبارك الله عليهم بلا ما يقراو، يعني ماشي لازم نديروا الرياضيات ولا شي حاجه، عندهم هذاك ما تنسميه يعني لانتيليجونس دو كور. يعني داك الناس يفهموا الاشياء وتعرفوا كيفاش يندمجوا الى اخره. وهذا الشيء كله يعني الحظ ديالي هو انني تربيت في مدينه فاس، وهذيك مدينه فاس بالنسبه لي كانت بحال مخبر، يعني مختبر. كتمشي في المدينه كتلقى الناس عندهم هذه الحومه ديال الجري، هذه الحومه ديال الى اخره، هذا الشيء كله ديال الاعمال التقليديه المغربيه، وكل واحد تيبغي يدير احسن ما يمكن. وهذا الشيء هذا مهم بزاف، ان اي حاجه كديروها في المستقبل ديالكم المهم ان تكون النتيجه حسنه احسن ما يمكن. وهذا الشيء هذا تيأهل الناس باش اولا يفكروا واش يعني كاين شي تحسين اللي يمكن نديروا الاشياء، لان انا اي شيء بحال هذا الميكرو اللي تنتكلم معكم به يمكن له يتحسن، ماشي سي ديفينيتيف، مازال البحث العلمي باش يمكن نحسنوا باش نولوا احسن. كل حاجه في العالم يعني نستعملوها يوميا يمكن لها تحسن، وهذه يعني تجعل ان الانسان ديما العقل ديالو خدام وتيسال راسو كيفاش يمكن نحسن هذه الحاجه هذه وكيفاش يمكن نحل المشكل. اذا تنشوف ان ما بين يعني الناس اللي تخرجوا من مهندسين اطباء ناس يعني في هذا الشيء ديال يمكن في كوميرس الى اخره، تبارك الله يعني هذا الشيء تيفرح بزاف وتيتمل يعني بان هذا الجيل الصاعد. حنا ملي شديت الباك في 71 واحد السنوات و 5 ولا 6 سنوات من بعد الاستقلال، المغرب كان عنده الغرض يعني الاطور، وكنا تنعرفوا بان الا قرينا ولا نجحنا غادي لازم يكون الخدمه، لازم نعملوا العمل اما في الاداره واما في مؤسسات يعني بريفيه الى اخره. اليوم الاشياء تبدلت، اشياء شويه صعبت، ولكن الامل ديما كاين، لان فاين ما مشيتيو الا كنتيو احسن من الاخرين يمكن لكم تنجحوا، يمكن لكم يكون عندكم مستقبل يعني ظاهر. وهذا مهم بزاف، لان شحال من الناس نسمع تقول صافي الدنيا صعابه، العمل ما كاينش. كاين العمل، كاين الفرص، كاين الانسان دابا شحال هذه في الجيل ديالي الواحد تيدخل. انا دخلت للجامعه سميتو في السادس المعهد الوطني للبحث العلمي في فرنسا، دخلت له في 1985. ملي دخلت في 1985 عرفت راسي بان عنده حياتي كلها فيه. اذا ما نبداش العمل، بقيت حتى لهذا العام هذا عاد خديت التقاعد ديالي انا في 2019. اذا من بعد اقرب من 40 سنه ديال البحث العلمي. هادشي كله تبدل، ما بقاش. تعرفوا راسكم بان الا بيتو مهندس في شي شركه الف، من بعد 4 سنين ولا 5 سنين غادي تنقلوا لشركه باء الى اخره الى اخره، يعني هذاك لا كارير ديالكم غادي تبدل، لان الجيل زعما هذا الجيل كنا عايشين دابا الاشياء تبدلت بزاف. حاجه اللي يعني تنقول مع راسي كانت عندنا في ذاك الوقت كنا يعني كانت الدنيا احسن، وهي الانترنت واحد الاكتشاف، واحد يعني كبير بدل العالم. وكل حاجه زعما كتبدل العالم فيها ايجابيات وفيها سلبيات على حسب كيفاش نستعملوها. وانتم تقول لهذا الشباب الصاعد عندكم واحد الحظ كبير انكم شدوا التليفون، شوفوا جوجل وقلبوا على اسم ديال فيلسوف ولا عالم ولا ديال انسان يعني معروف في التاريخ قديم ولا جديد، وكتعطيكم المعلومات عليه تقراو ديك الساعه. في الوقت ديالي كنت خصك دوز لا ليبراري، خصك دوز معها واحد الاسبوع ولا 2 الاسابيع باش تقلبوا على داكشي ديال الفيش الى اخره. دابا كلشي عندكم يعني في الوقت اللي تطلبوا كتلقاوه. وهذا الشيء اللي تنقول لكم هذا الشيء هذا لان خص
ما سميتو بالفضول الايجابي. خص الواحد ديما يسول راسو واش يمكن لي نعرف اكثر. القراءه، دراسه اللغات مهمه بزاف. انا تتكلم معكم بالعربيه، سمحوا لي لان الحفله ديالي يمكن شويه نخلطها مع الفرنسيه، ولكن علاش نتكلم بالعربيه بعد ملي خرجت من المغرب 72 يعني على 50 عام يعني باش نخرج من المغرب، ولكن بقيت قابض في الاصل ديالي يعني في لا كولتور المغربيه، اللغه العربيه اللي يعني تنحبها بزاف لحد الان. تنقول من الاشياء اللي زعما ما تتبانش في هذا الشيء اللي مهم، ان الاشياء ما بيناش ديما واش كاينه شي علاقه ما بين النحو العربي والجبر. كاينه علاقه كبيره وهو المنطق. يعني النحو العربي عنده قوانين، والرياضيات عندها قوانين حتى هي. ملي كتشوف كتلقى بان كاين علاقه ما بينهم، لان المخ ديال الانسان مخ واحد، ما عندناش جوج مخ، عندنا مخ واحد. اذا العلاقات هذو كتلقاهم وكتفرح بهم مع المرات، لان يعني بعض المرات يعني غير الاعراب ديال واحد الجمله عربيه بحال اللي كتحل واحد انيكواسيون، معادله رياضيه فيها يعني القوانين ديالها، فيها يعني الاسلوب باش نمشي من هنا الى هنا الى اخره. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.